قبل هذا العمر كانت حياة اسهل. وحتى الغطا الزايد كنت بيه اقبل، وجلدته وميت بعد ما مدفون، اجيب امه واقلها بجيله خلي يعدل، اقود ابني. زود. قبل بالخدمة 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 بالخدمة، يا الله. قبل هذا العمر كانت حياة اسهل، وحتى الغطا الزايد كنت بيه اقبل، وجلدته وميت بعد ما مدفون، اجيب امه واقلها بجيله خلي يعدل، اقود ابني واطب للمدرسة وانساه، وتبدي الذاكرة ترجعني واتخيل. بالرحلة الأخيرة اقعد كنت مهضوم، واتحدى المعلمة واطلع الأول، مو بيدي، مو بالخدمة بالخدمة. قبل هذا العمر كانت حياة أسهل، وحتى الغطا الزايد كنت بيه أقبل، وجلدته وميت بعد ما مدفون، أجيب أمه وأقلها بجيله خلي يعدل، أقود ابني وأطب للمدرسة وأنساه، وتبدي الذاكرة ترجعني وأتخيل. بالرحلة الأخيرة أقعد كنت مهضوم، وأتحدى المعلمة وأطلع الأول. أول. مو بيدي المشاعر تقتل الخواف، واحساس البشر يوميا يتبدل، احلى هدومي البسها من اظل بالبيت، افكر لو متت ما اطلع مبهذل. تجي فترة، الله يسلمكم الله يسلمكم، تجي فترة بحياتك بيها دم هواي، وعلى اشياء ما تسوى الزعل تزعل، من تمطر الدنيا وتفتح الشباك تطلع جفك وما يرجع مبلل، الهوى يلعب بشعر اللي ينكتل مغدور، وشعر صاحبته من تدر انكتل ينحل. الهوى يلعب بشعر اللي ينكتل مغدور، وشعر صاحبته من تدر انكتل ينحل. مرات المدينة تفرغ من الهوى يلعب بشعر بالخدمة، الهوى يلعب بشعر اللي ينكتل مغدور، وشعر صاحبته من تدر انكتل ينحل. مرات المدينة تفرغ من الناس، الغصن مرتين بيها من القلق يذبل. كل ذني، الله يسلمك حيدر اخوي، كل ذني افكر بيهن وما نام، واذا نومت جثة بصف ما اسأل. وهذا اكبر تناقض ما تفهم الناس، ينام اللي يعدم وفوق القمر يكمل. يلا. ما اتغير الله يسلمك. كل ذني افكر بيهن وما نام، واذا نومت جثة بصفي ما اسأل. وهذا اكبر تناقض ما تفهم الناس، ينام اللي يعدم وفوق القمر يكمل. ما اتغير ابقى شلون ما انعاف، بس الشايل يدوروا له مستقبل. مزاجه وعن النهر بس احس جاي يخون، اقص جفوف وخاف من عطشه توسل. انا ادري شو وقت تبرد اعصاب السيف، وبيا مرحله يعوف اهل المدلل. وما استغرب الما عنده واحد مات، اذا طب للمقابر كل شي ما يندل. سلامتكم.